هذه النوفي. عسلامة، أنا مريم لوكيد، data scientist وأستاذ probabilité، واليوم مع بعضنا باش نلعبوا طرح نوفي. هذه النوفي لعبة تتلعب بالكارتة متاع شكوبة اللي فيها 40 ورقة، وال objectif أنه كفك يبدا فيه 9 نقاط. اليوم باش نحاولوا نفهموا كيفاش تجيب 9 في النوفي وتربح. في النوفي عندنا حالتين ينجموا يصيروا، يا إما باش يجيوك 3 كوارت مجموعهم 9، وإلا 3 كوارت مجموعهم مش 9. وفي ال cas هذايا نلقاو رواحنا في probabilité اللي هي تتسمى probabilité de Bernoulli ولا Bernoulli distribution، اللي هي الفكرة نتاعها انك عندك une expérience والا événement يصير مرة واحدة عنده زوز possibilités، يا اما success والا failure. في ال cas هذايا ال success نتاعنا ال probabilité نتاعو كيما قلت لكم هي 0.091. احنا نعرفوا اللي في النوفي فما 6 جريات، توا نحبوا نشوفوا la probabilité نتاع قداش باش تربح من جارية في الطرح كامل. في الحالة هذه باش نفترضوا اللي احنا في كل مرة باش نعاودوا نلعبوا بال40 كارطة من الأول كيما الجارية الأولى. ال probabilité نتاع برنوي هي وقت اللي الحدث يصير مرة واحدة. توا وقت اللي الحكاية باش تتعاود باش نتعداو من البرنوي للحاجة اللي هي تتسمى loi binomiale ولا ال binomial distribution، اللي هي لازم نفس التجربة تصير برشا مرات ونحسبوا ال probabilité نتاع انها تنجح والا تفشل قداش من مرة. في ال cas تاعنا باش نبسطوا النوفي قلنا اللي احنا في à chaque fois باش نعاودوا اللعبة من اول وجديد، على خاطر من les conditions نتاع ال loi binomiale انه les expériences لازمهم يتعاودوا كيما هما بالضبط، ما فماش حاجة مربوطة بالحدث اللي déjà صار قبل. توا في ال cas نتاع ال loi binomiale قلنا النوفي فيها 6 جريات، donc باش نشوفوا ال probabilité نتاع انه العبد يربح قداش من جارية من 6. في ال cas الاولاني على 6 جريات تنجم تربح واحدة برك، ال probabilité هوني هي 34% اللي هي حاجة معقولة. قداش ال probabilité انه الواحد يربح 2 من 6 جريات؟ هنايا ال probabilité حسب التقريب 8.6%. توا ال probabilité نتاع انه يربح 3 جريات، هنايا ال probabilité هي 1.15%. ال probabilité انه نربحوا 4 جريات من 6 جريات في النوفي هي 0.08%، وال probabilité انه نربحوا 5 من 6 جريات في النوفي هي 0.004% اللي هي حاجة ضعيفة برشا، واللي هذا اللي يخلي النوفي بالحق un jeu de hasard وحاجه مبنية على الحظ وعلى الزهر. وكما شفنا قبيلة فما 9880 possibilités نتاع كف ينجموا يجيو، هذاك علاش هي لعبة حظ. ميرسي اللي تبعتونا، يعطيكم الصحة ونتقابلوا المرة الجاية في قلم.